بلادي أحبك فوق الظنون وأشدو بحبك في كل نادي. عشقت لأجلك كل جميل وهمت لأجلك في كل وادي. ومن هام فيك أحب الجمال وإن لامه الغشم قال بلادي. هذه السنة ستصادف سنة الأرنب، والأرنب مثلما تعلمون معروف بالسرعة، إذ لنا ثقة تامة في أن هذا الشعب الصديق سيزيد سرعة في تحقيق كل الأهداف المرجوة. هذا الوطن وطن السلام، وطن الخير، وطن المودة الذي تربطه والجزائر علاقة مودة وعلاقة خير، وهي مؤهلة بالنظر إلى كل مقدرات البلدين لأن تعرف تطوراً وسمواً إلى مراتب أعلى. بمناسبة العام الجديد أتوجه بتهانية الخالصة والصادقة للشعب الصيني الصديق ولكامل شعوب المعمورة، متمنياً للجميع الخير والبركة والهناء. دامت الصداقة الجزائرية الصينية، ودامت الصداقة بين كل شعوب المعمورة لما فيه خير الجميع.